اجي نسولك اخي الزين بالرجوله، شنو الحلم ديالك؟ والحلم اخي ديالي هو السويد اخي ديالي، عينا ما نحاولوا معاهم. كنت مع واحد السويدية ساعة خرجت عندي هنايا في التالي اخي شطرت لي بواحد ال contrat ديال صاحبتها جرباتني حتى انا طلعت طماع قبلو بلوكوني في جيبي اخي ما فهمت والو. دابا بث مباشر من قناة بلاد دريم. لا تنسوا الإعجاب والمشاركة وكتابة تعليقاتكم، واضغطوا زر الاشتراك ليصلكم كل جديد. طلع اخي كريمو، مرحبا بك. كريمو فكرني في الكاسكات ديال السيبير، نصور فيه في ال profil زعما كيبان عرفتي التصاور ديال 2011. مازال نعقل هاد كريمو، والله التصاور ديال 2011. فين اخي كريمو؟ فين اخي سفيان؟ الرجل اللي داير الكاسك اخويا هذا نهضر معاك. مزيان هو هذاك. والله الا مزيان، دير ال casque. المهم دير ال casque. والله الا باقي كنت كنهضر معاك شحال هادي وايامات. ماشي مشكل، انا اللي تصور في ال profil عندك والله التصويره خطيرة. دير شي او هاد ال casque اللي كتصور به في ال profil ده والله الا طلع خطر، طيح لي الدريات عاوتاني ديال ال live. يا مرحبا، فين اخي كريمو؟ مزيان مزيان هو هذاك. الله يحفظك. اشنو البلاصة فين ساكن انت؟ انا في طنجه. طنجه؟ شنو البلاصة في طنجه؟ انا في هنايا بلاصة طور اللي كتعرفوا زيد رياض تيطوان. لا وانت طنجاوي ولا غير ساكن في طنجه؟ لا انا ولد اكادير. ولي من اكادير حتى لطنجه الصاد ضربتي قارة. 16 ساعة ديال الطريق. ماشي مشكل. فاش خدام اخي ديالي؟ انا خدام في ماغازيني. شي خدمة واعرة؟ لا سميتو المهم كعارف 5000 درهم. الله يسهل. خدام غير صافي وصافي. هذا ما كان والله الا من الصباح انا كنصيفط لك اخي سفيان. مرحبا بك ولا على الراس والعين. فين دفعتي القرعة الميريكان؟ تزوجتي، طلقتي، شي قوريه والو؟ والو حاقدين وصافي فهمتي. والله راني ملعب حقد هنا. ماشي حاقد، اللي كيطلع معايا تيقول لي حاقد. على من حاقد؟ عادي الحياة زوينة الصاد. اش مزيان والله هذيك اخي سفيان هذيك عارف شنو كاين هنا. OK اجي نسولك اخي الزين بالرجوله، شنو الحلم ديالك؟ والحلم اخي ديالي هو السويد اخي ديالي، عينا ما نحاولوا معاهم. كنت مع واحد السويدية ساعة خرجت عندي هنايا في التالي اخي شطرت لي بواحد ال contrat ديال صاحبتها جرباتني حتى انا طلعت طماع قبلو بلوكوني في جيبي اخي ما فهمت والو. دابا عين دابا دبرتي على السويدية وجات عندك للمغرب وختنا حلات profil بسويديه اخرى وجرباتك ساعة خدمتيها على المباشر. ما قالتش لي ولكن فاش لقيت هي غتبدا تيستي كتقول لك بلي انا هي صاحبتك، واش انت يا احمق؟ شنو كيفاش شنو قالت لك؟ شنو قالت لك؟ لا دابا خصك تفهم شنو كاين. دابا انا هضرت معايا واحد السويمينه بقات كتشاد معايا في واحد اللقطة هذه كنلقى هذيك بلوكاتني وهذيك بلوكاتني في نفس النهار. صافي عرفت واش يزبط يعني الصفيقه aller و retour بجوج. صافي صاتو بينا بجوج هذيك ما دير فهمتيني تما فهمت ال plan. ايوا شنو وعاوتاني غير مؤخرا دابا انا هضرت معايا واحد السويمينه بقات كتشاد معايا في واحد اللقطة هذه كنلقى باقي التصاور ديالها انا وياها في نفس النهار. حتى هي عاوتاني طحتي في نفس البحر. لا دابا تعرفت عليك في البحر هنايا كنهضر معها دابا يعني à l'aise عادي فهمتيني. تقديت لها شي لعيبات هنايا ديتها للشفشاون فهمتيني. المهم دابا حنا مع كنهضروا معاها الا كتب شي حاجة ما كتب دابا الا صيفطت عاوتاني مصيبة صافي. اجي بالرجل نسول واش كطيح هاد الكوريات بال casque ولا بلا casque؟ بال casque. ضحكين. شوف دابا انا عندي اللغة فهمتيني. انا كنهضر ب l'anglais. شوف بس فيه كمل. دابا انا شوف دابا انا تعلمت. عندك راه كاينين واحد الكوريات كيبقاو يجيو للمغرب وكيبقاو يستغلوكم يشريو لهم الطباصل والطواجن وكيهربوا. عندك تكون لا ما شريت لا حتى حاجة. ولكن عندك شريتي لها كيسان؟ لا ما شريت لها والو الله يهديك. انا ديت لها شوية كيسان مش فشاون. لا صافي ديتها تساليتها فشاون الله يهديك. صافي شريتي لها الكيسان وخلاتك مشات وخلاتك. انا كنهضر معاه دابا واحد خينا ولد الحرام لبسني فيها فهمتيني. كان معايا في ديك النهار، كان معايا واحد خينا فاش وقفت عليه كان معايا فهمتيني. تلقاها لك. دابا انا اجا شو اسمعني اسمع بس فيها. كمل. دابا انا وقفت كنهضر معاه عادي، كنهضر معاه كذا، الاخر نسمع l'anglais كتشاير ما فهم والو، قال خينا هذا يدبر على راسو ويدخل، قال هذا راه فين تجي بعدا، فين تعرفتي عليها؟ واه في بلايا هنايا في طنجة. وجات عندك المغرب على قبلك؟ لا وهي في المغرب اصلا، تعرفت عليه هنا في طنجة. OK عليه عادي. OK. وداك خينا كان معايا جا زرب عليا باش يدخل حتى هو فهمتيني، دخل كيهضر فرونسي كيخربق، خسر لي الديكور. السيدة تقلقات قالت لي شكون هذا؟ قلت لها راه صاحبي. قالت لي علاش ما جاش معاك في الاولى؟ قلت لها ودي راه سميتو غير كان معايا هنايا، ملي شافني هضرت معاك جا خاشي راسو، راك عارف دابا شافني غندبر على راسي دخل راسو حتى هو مشى باش يقلب وصدقت لا انا لا هو فهمتيني. هذا هو المشكل، كون كان غير شي واحد فينا دبر ماشي مشكل. واش دابا هذا صاحبك عشيرك ولا ما كتعرفوش؟ عشيري كان معايا فاش انا بانت ليا يعني دابا عشيرك حرم عليك. جا حرم عليا في خطوتي، قال لي والله واخا نعرف واخا نبقى هنايا فهمتي. اجي نسولك شنو وقع في المغرب اصاحبي؟ شفت كلشي ولا كيطايف على الكاوريات، الكلاب تا هما، القطوط. بلاتي خصك شوف دابا خصك تعرف دابا داك سميتو هنا في طنجة دابا مصيبة صافي. راه اللي كتشي كاوريه تلقى غير برا، ديك النهار في البراش لقيت ما صاحبي تابعين واحد الكاوريه تابعينها، السيدة بغات تدخل للدار ديالها وما تابعينها، لا السيدة هربانه منهم. اش واقع في المغرب؟ ما كانش هادشي هذا صاحبي شحال هذا. كثير هادشي دابا، مصيبة هنا في طنجه صاحبي، شفتو في هاد الصيف هذا. دابا ما كاينش شي كاوريه كتمشي بوحدها، ديما تابعينها الكلاب. ديما ما كاينش تابعينها الكلاب، تابعينها الدراري فهمتيني، وحده من جوج فهمتي. والله الا مصيبة صاحبي، ما هذيك وحق ربي الا ما كاينش شي بلاد في العالم اصاحبي بحال هاد البلاد هادي ديال المغرب، والله ما كاينش شي حاجة بحال المغرب. وقول لي هذا مازال كتهضر معاه؟ دابا انا كنهضر معاه، ولكن الاخر تا هو دانا من خوت الوالدين فهمتيني، مشى معنا النهار الاول. شنو هي انت دغيا كيديوها لك؟ لا دابا شنو وقع؟ اسمعني شنو وقع دابا. انا فاش دخل علي انا كنت واقف انا مع بوحدي، فاش دخل هو بحال السيدة كيهضر معاه، قال لها انا عندي قطوط، عندي مشاش، عندي مربي الفراخ. السيدة عجبها داك الديكور فهمتيني، صافي قالت له انا بغيت تاخذ لي النمرة ديالك، خلات له النمرة. دابا كيهضر معاه حتى هو. دابا انا تقدر تكون مقلوبة عليا بالفون. ماشي راجل هذا، شرك هذا او ماشي راجل هذا. مصيبة. دابا شوف دخلتو معايا زعما في الخدمة، راك عارف دابا انا خدام، هضرت له مع الشاف، خدمتو معايا فهمتيني. والله العظيم شوف هذا خاصك تبلوكيه عشيري هذا فهمتيني. وفي الاخر انت كتشوف دابا دانا ولا نهار غتمشي حتى هي، مشى شرا واحد ال cadeau، شرا واحد التسبيح. قال هبيل هذا صاحبي، واش هذا هبيل؟ شرا التسبيح. شرا التسبيح، قال هذا راه كيستعملوه في الاسلام وكذا. صافي السيدة فهمتي ما عرفتش كاع، هزاتو دارتو في الصاك ديالها مشات فهم. انا ديتها. شوف اسمع بعدا نقول لك واحد الصدمة بعدا وقعت لي معها، صبر وسفيان. لا كمل. واحد الصدمة وقعت لي معاه، اي هرب لي. شنو هي؟ دابا كنت غادي مع هذيك واحد الليلة، كنت غادي انا وياها، قالت لي خصني نتعشى. قالت لي نتعشى صافي، قلت لها المهم ما كنت هاز معايا والو. قلت شحال كتعشى تقريبا؟ قلت شحال كيتقام انا فلاش؟ قالت لي واحد 700 درهم 800. وداتني لديك المطعم اللي تما جيت بلاي اللي كيطلع على فين كيجي ديك الرابيز، كيكونوا هذوك الريستورات غاليين ياك؟ واه بزاف اصاحبي. عرفتي خينا ملي جاب كنت باغي نمشي بالعام البنك، كان عندي شي حاجة في البنك، مشيت خرجت داكشي كامل حطيته في الجيب، قلت مع شحال ما طلبات بعدا نديباني راسنا فهمتيني. يعني كاع داكشي اللي كنتي جامع حطيتيه في العشاء؟ لا ما كانش ماشي داكشي كامل. المهم كانت عندي واحد 1000 درهم بعدا جبت ديتها معايا، مشيت وديت معايا كارت كيشي حتى كان باقي شي حاجة. دابا صافي وقفنا السيدة عطاتها غلاتك على عشيوه وساليتيها فابور، وفي الاخر خلاتكم بجوج. لا انا كنهضر معاها مرة، ولكن فهمتي ما سميتو شحال هادي ما جاوبتني. دابا شي 3 ايام ما هضرتش معاها. دابا اسمعني، المهم هي من جيت من باري، تحت باريس واحد المدينة ما عرفتهاش. دابا يجي يسولك دابا صحابك انت غديرها بالفرنساويات. شوف دابا انت راك عارف دابا هنا في المغرب تجي عشات فابور، دات التسبيح، دات الكيسان، تسالت في الشفشاون، رجعت بحالها وانت مازال كتحلم. دابا زعما نكمل لك اصاحبي، نكمل لك على سميتو. دابا المهم عليناش صافي. السيد داك وقفنا عند خينا فهمتيني. المهم عطا واحد الدفتر كتقرا فيه داك الشيء، انا عمري شفت الدفتر هذا فين عمري. انا 30 درهم كدير ليا النهار هنا. عطا الدفتر كنلقى تما، شوف كنلقى تما 100 درهم 200 درهم 300 درهم، كاين هادشي هذاك بقيت كتعزل تما فهمتيني. المهم دا ما عرفت درت واحد بلاطو، انا ما عارف واش فين عمري شفت داك الشيء. المهم درت شي بلاطو مزوق بالتيسير شي حاجة، وزدت واحد العصير. فاش بغينا نخرج عاوتاني زدت واحد القرعة اخرى ما عرفتش شنو ديالاش. المهم ما عليناش تما فاش جاب لي الفاكتوره قال لي ها هي، قلت له وريني غير الثمن فين هو. وانت شنو كليتي في الرجولة؟ انت شنو طلبتي؟ انا شنو طلبت؟ انا شنو غنطلب؟ طلبت واحد القريعه صغيرة ديال العصير، قلت له انا ما فيا اللي يشرب، شربت واحد القاصه العصير ما عرفتش شحال كدير، ما عرفتش. كلات غير الواعره. الواعر تما عرفت كنقول لك الطبلة راه عامرة داكشي كامل ديالها. ما يعني ديك الليلة ما داكش النعاس. هذيك الليلة راه بقيت سهران صاحبي حتى الصباح، المشكل ما جاوبتنيش ديك الليلة فهمتي. يعني بقيت كنقول واش دابا انا هادشي كامل خسرته في الاخر ما تجاوبنيش. زعما انا خايف فيها. شوف نهضر معاك. شوف انت شنو نعطيك نصيحة، جيت انت بنتي لي نيه صاحبي والله حتى نيه. اولا فاش تهضر مع الدوري حيد ال casque، ما تبقاش دير ال casque لانه راه ما بقاش هذاك الشيء 2009 مشى. لا هو دابا ال casque انا casque ما كنديروش اصاحبي، غير ضحكت معاك. انا casque كنديروها في الدار مرة. ال casque لا ماشي بال casque اصاحبي. جيت عادي. اسمع خاصك دير واحد اسمع، بغيتي دابا تدبر على الكاوري، دبر على الكاوري البعاد فهمتيني. وديما فاش تهضر مع الكاوري هضر معاه مزيان، ومش بدا لا زواج لا cadeau لا والو، وقول له بلي انا حاله جد عادية وكذا وعلى قد الحال هذاك الشيء. هضر بالعكس كون معاه صريح. دابا هادي ذكية، دابا هادي راه نصبات عليك انت وعلى صاحبك وعلى شي مغاربة اخرين يعلم الله شكون هما، وكتجي تسارى فابور في المغرب وترجع بحالها. مسخوطه فهمتي والله العظيم. درت لنا واحد النص فهمتيني. المهم علينا السيد عطاني ورقة ديالها كنت نشوف فيها خايس فيها تلقى 650 درهم. 650 درهم كدوز ليا الشهر اصاحبي. نشوف 650 درهم تما تبقى صافي جبت عطيتها له، خرجت تما حاقد خرج انا كنضحك فرحان. تيبيتي شي شوية 50 درهم زايدة. شنو؟ عطيتي شي 50 درهم زايدة tip زعما tip والو ما ملي فكيت معاهم اصاحبي راه بخير وعلى خير. ديت معايا 1000 درهم كون زادت شي حاجة كون راه بقيت تما حاصل معاهم اصاحبي. ولا غدي كتجاوبك؟ لا الغد لي جاوباتني عادي، تا ديت لاش في الشاون وخسرت عليها عاوتاني واحد عاد شي 1500 درهم تقريبا فهمتيني. 1500 درهم في الشاون. انت مكلخ ولا مالك؟ لا وحنا زعما قلنا نديرو plaisir راك عارف زعما نتعاملوا معاها فهمتيني. انت كتشري هذا الشيء هذا راه غادي تقول لك OK هاك الفيزا، راه ماشي هكا كتخدم القضية. بغينا نكبروا بها زعما وصافي فهمتيني. في الاخر انت كتشوف لا صاحبي هذيك راه لا ماشي هكاك اصاحبي. الكورية شوف وتخرج معاه دير تاكل البيصاره في طنجه، قول له شوف يلاه ناكلو داك الشيء شعبي البيصاره كذا، هما عزيز عليهم البساطة. هادشي ديال 600 درهم شوف هذاك الشيء ديال 600 درهم سير تا تمشي لفرنسا وتخدم مزيان عاد رجع وخلص 600 درهم. واش انت يا صاحبي نقول لك واحد الحاجة، راه ماشي حشومه تقول لا باللي شوف هذيك راه ماشي ال level ديالي، يعني هذيك راه غالية وكذا، بالعكس كون معاه صريح. ودابا انت بقي هذه فرنساويه والله ما ديرها بها، هذه حاسه وعارفه كانك باغي غير الوريقات، قالت والله نخرجها من نيويورك. خرجتها من صاحبي شفتها ومشات لها فوق ولا كانت ميريكانيه، كون كانت ميريكانيه ولا كنديه ولا نرويجيه ما غاتمشيش معاك لهذا الشيء، بالعكس تقول انت ديني وانت ديها تما البيصاره، ضرب معها البيصر وضرب معها داك الشيء الاخر ديال المعقودات، داك الشيء اللي غيعجبها الصح. واش انت داير لحدا ال plage وانت عايش في المغرب؟ انا بديتها تما، هي اللي دخلتني تما صاحبي. قلت لها فين كتمشى؟ قالت لي انا كنتمشى في ذاك المطعم هذاك اللي تما. مشات معايا وحتى كدخلتني ذاك المطعم اللي تما صاحبي. السيد يقول لها ما عنديش هادشي هذا. الاخوان عطاو شي نصيحة الاخوان في الكومونتيرات. الاكاديري انا بديت دابا نطلعوا ناس اخرين تبارك الله عليك، وما تبقاش دير ال casque، حيد ال casque صافي. الله يعاونك اخي سميت، الله يعاونك عزيز الله يحفظك. والله مسكين درينيه درويش، عطاو شي نصائح الاخوان مسكين. دابا هذيك كيجيو كاوريات كينصبوا عليه وكيمشي.